Je suis célibataire، jamais تزوجت، jamais طلقت. مازال ما كتبش المكتوب. اللي يقول لي بلي يا لازم تزوجي، مازال ما كتبش المكتوب. الزواج مكتوب، c'est ça. يعني ما كانش عراقيل كما يقولوا، mais l'occasion مازال ما جاتش، c'est tout. اني نتفكر نهار جاو عند بابا قالوا له مبروك عليك، عم بالهم بلي تزوجت مع مروان، قالوا بيبيشو بيبيشا. بابا قال لهم بنتي لا لا ما بديتهاش مازال. قالوا له si، سمعنا بلي تزوجت مع قروابي. C'était هذيك la période اللي vraiment الناس عم بالهم بلي تزوجت، tellement il y avait هذيك la complicité. Mais non، مازال، ça m'a pas empêchée، mais je dirais voilà، مكتوب، voilà، c'est.